السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم عبد العزيز. اليوم راح أعلمكم طريقة فك رمز ال wireless أو الواي فاي. في ناس طبعا ما يعرفون رقم ال wireless، يضطرون أهلهم ياخذون أجهزتهم ويكتبون لهم الرمز ويعطونهم. يعني مثلا أمك أو أبوك ياخذ جهازك إن كان iPad أو iPod، مثلا خلينا نقول ال iPod، ياخذ ال iPod مالك ويكتب رمز الواي فاي ويعطيك. بهذا البرنامج راح نعرف شنو رمز الواي فاي. طبعا لازم يكون عندك السيديا، ندخل ويكون جهازك متصل بالانترنت. ندخل السيديا. طبعا البرنامج عجبني وافضل البرامج. نكتب WiFi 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 pass نكتب WiFi password. هذا هو البرنامج WiFi password. WiFi password نطق عليه، بعدين تثبيت، تأكيد، بعدين نطق العودة إلى سيديا. بعدين نروح ندور البرنامج اللي نزلناه. هذا هو البرنامج WiFi password، ندش عليه. هذه الشبكات اللي أنا من قبل شبكت فيها. أنا عندي ال iPad، هذا الشبكات اللي من قبل شبكت فيها. هذه الشبكة وهذا اسم الشبكة، وتحتها الرمز فوق اسم الشبكة وتحتها الرمز. إن شاء الله الشرح عجبكم، وما نبي منكم غير ال like، وشكرا.